Playing football. خلاص احمد، I don't want. زمان أنا كنت أتحمس إني أشوف سناباتك، الحين صاير إن أحس إن اللي قاعد تسوينه قاعد يتعاد مرة ثانية، مرة ثانية، مرة ثانية، مرة ثانية. It's like a cycle all over again. Every single day. But I want you to just change up your routine into something else so people can like actually be intrigued to watch your snaps. No. لا. No. ليش no؟ يعني هي قاعدة تقول لي لأن ماما. you're not responsible. أنا لا، إدارة أعمالك كبنتك أكيد I am. Because أنا أتدخل في your social media, I give you my opinion, give you yours. We argue and decide on the right decision and do it. الله. ولا؟ جيسي، ايش رايك في الكلام؟ وانا احنا خطأ. النقاش وش؟ لا جونا، انت تعديتي الخط. ما انت مو ادارة اعمال ماما. حطيتي لنا list. لستة ايش بعد؟ لستة ايش هذه؟ أنا معروف إني أسوي list. ايوه، 24 ساعة حياتك بس بحث list، list، و list list، و Information. Information ايش؟ ما تستفيدين منهم. ما تستفيدين. I can't, my life is not complete. You can read a lot، بس ماما يعني ترى مخك احس بدا يعني ما ادري. بالعكس، it's healthy. يتقلقل. It is very healthy. ما امزح. I memorize, I don't think I memorize a lot of stuff very easily، بس إنه يعني things are just usually stuck in my brain على طول without even like you tell me for the first time أنا بحفظها. طيب، الحين ال list اللي جهزتيها. هذه لستة شيء ثاني، شيء ثاني. Okay، خلاص، تبغين يعني سنابي يترتب بزيادة، يصير مرة professional. أحب إنه يصير professional. أنا قصدي الحين، أنا ماني قصدي إنه يعني أنت اللي قاعد تسوين غلط، ما ها. قلت شيء. ها بنتي، زين، اشوي يعني عاجبك اللي اسويه، الحمد حلو. لله. ما قلنا شيء، بس إنه يقدر يتطور ويصير أحسن صح. عشان I agree. تجذبين الناس يطالعون، يصير مفيد. صح، I يصير agree. أنا أبغى أطالع. Okay، انت صرتي ما تبغين تطالعين حبيبتي. هذه ال list حقت حقت what I need to do. وليه يعني احط list اذا مثلا بيجوني ضيوف او شيء؟ اقرأي لنا ال list ايش فيها عشان نفهم ايش الموجود اي. أول شيء، هذا ما لي دخل، في أغراض لي أنا وفي أغراض للبيت عشان ال decoration. Paint my nails. I wanna do my nails. أبى أسويهم. Okay. Oh, can I pick a color? Pick a color حق الله please. المهم and then I wanna clean the whole house، يعني أرتب الأغراض. ليه بيتنا موسخ يعني؟ نظيف، بس إنه شوف أنتي. أيوة. بشرح لك، مو صح الحين لما يجون صحباتك؟ ايوه. طيب، مو صح تحبين ترتبين البيت، تفتحين انوار، تفتحين شمعات كذا. Okay. هذا طيب. that's what I هذا. mean, not as in clean clean. Okay. Okay، وعندك ال soaps، فهمتي اللي هذول ابغى I want to refill them. Okay. هذا لا، هذا ما so basically. ايوه. وبعدين hold on دقيقة، I'm adding الحين، انت you're interrupting my finishing session، بس finishing session، okay whatever. المهم عادي اروح I get اروح عصير time. Okay. عادي ولا لا؟ اي عادي، خلي السواق يجيب، ليش انت تروحين؟ Okay. هذا الحين الشروط يعني. تبغين تسوين باربيكيو، تبغين تسوين تبين عصير time، تبين ايش بعد؟ يلا، بعد الاكل نعطر المكان والكنبات، كل شيء. يلا ماما، شغلي لي الفحم عشان ما تقولين انا هذه من شروط حلوتي. تجي صديقتها تبي البيت مرتب، ما ادري بيتي محيوس، ما ادري يعني. الله، تبخرين بعد؟ شكرا يا عمري، شكرا. بسم الله.